كانت الأخت الوحيدة للإخوة الأربعة، وكان والدهم عاملاً فقيراً يعمل بجد لإعالة أسرته، كما اتبع إخوتها خطى والدهم وأصبحوا عمالاً، فزوجوها لعامل بدا أنه رجل محترم لم تكن تعرف الكثير عنه، لكنها وثقت في اختيار أخيها، وسرعان ما أدركت أن زوجها كان رجلاً طيباً ومهتماً وأحبها كثيراً، وعمل بجد لتحسين ظروفهم المعيشية. وحصل في النهاية على فرصة للسفر إلى الخارج للحصول على فرصة عمل أفضل. لم ينسى زوجته ودعاها للانضمام إليه في الأرض الأجنبية، فشعرت بسعادة غامرة وحزمت حقائبها لتبدأ حياة جديدة معه. لم تصدق عينيها عندما رأت المكان الذي سيعيشون فيه. كان منزلاً جميلاً بكل ما في الكلمة من معنى، التسهيلات ووسائل الراحة التي شعرت بها وكأنها في حلم. عاملها زوجها كملكة وأعطاها كل ما تريده. كانت سعيدة وممتنة لزوجها ولمصيرها، ولم تنس والدها وإخوتها رغم أنها كانت تتصل بهم كثيرا. أرسلت لهم الأموال والهدايا، أرادت أن تشاركهم سعادتها وتمنت أن يكونوا بخير. لقد افتقدتهم كثيرا وتمنت رؤيتهم مرة أخرى. مرت 2 سنين وشعرت برغبة قوية في زيارة وطنها. سألت زوجها إذا كانوا يستطيعوا العودة ولقاء عائلتها، فوافق وحجزوا تذاكرهم. فرحت وقررت مفاجأة عائلتها بعدم إخبارهم بوصولهم. وصلت إلى موطنها وشعرت بموجة من الحنين. ذهبت إلى قبر والدتها أولاً. تذكرت روحها كيف كانت والدتها تحبها دائماً وتدعمها، وتمنت أن تراها والدتها الآن وتفخر بها. توجهت إلى منزل والدها حيث توقعت ترحيباً حاراً من إخوتها، ولكن عندما دخلت رأت مشهداً مختلفاً. بدا إخوتها متوترون وخائفين عندما رأوها. لم يعانقوها أو يسلموا عليها، لقد حدقوا فيها فقط بالذنب والخوف في أعينهم. شعرت أن هناك خطأ ما وسألتهم أين والدهم. لم يجيبوها، فنظرتهم كانت مرتبكة وقلقة. فسألت أحد الجيران الذي كان يمر بها وأخبرها بالحقيقة الصادمة. فقد طرد إخوتها والدهم من منزله وباعوا ممتلكاته وأنفقوا المال على أنفسهم وتركوا والدهم ورحلوا. كان يعيش الآن في كوخ صغير في منطقة عشوائية، ولم يكن لديه من يعتني به أو يحبه. لم تصدق ما سمعته. شعرت بالغضب والخيانة من قبل إخوتها. كيف يمكنهم فعل ذلك بوالدهم؟ كيف يمكن أن يكونوا بهذه القسوة والأنانية؟ ركضت إلى الكوخ الذي كان يقيم فيه والدها، ووجدته مستلقيا على مرتبة قذرة. بدا ضعيفا وهزيلا، وكانت الدموع في عينيه عندما رآها. كان سعيدا وحزينا في نفس الوقت. كان سعيدا برؤية ابنته بعد 2 عام، وحزينا لرؤيتها تتألم من حالته. حاول إخفاء مشاعره وابتسم لها
واحتضنها وأخبرها كم يفتقدها وكيف هو فخور بها. لم تستطع حبس دموعها وبكت معه. أخبرته كم تحبه وكم كانت آسفة لعدم وجودها بجانبه. أخبرته أنه لم يعد مضطرا للعيش في هذا الكوخ بعد الآن. أخبرته أنه سيأتي معها ويعيش معها ومع زوجها. أخبرته أنه يستحق حياة أفضل وأنها ستمنحه إياها. تأثر بكلماتها وبكى بشدة. أمسك بيدها وقال شيئا كسرها. قال: يا قلب ابنتي الحبيبة، لقد أمضيت حياتي كلها أحارب مصاعب الحياة، ومررت بالكثير من الألم والمعاناة، ولكني لم أستسلم أبدا، ونجوت، ولم أبكي إلا مرتين في حياتي. الأولى عند ولادتك، لأنني كنت فرحا لأن لدي ابنة في هذا المجتمع، واليوم الثاني عندما أتيت لتأخذيني معك، بكيت لأنني كنت فخورا بوجود ابنة مثلك. كانت عاجزة عن الكلام وبكت مثل الطفلة. أدركت كم كان مخطئا عندما يخجل منها، وكم كان على حق في أن يفخر بها. أدركت كم أحبها وكم أحبته. أدركت كم يمكن للمرأة أن تفعل لعائلتها وكم يمكن للعائلة أن تفعل للمرأة. احتضنته وشكرته لأنه والدها. أخذته معها وغادرت الكوخ. تركت وراءها إخوتها الذين خانوا والدهم. تركت وراءها وطنا واجهت فيه التمييز والظلم. تركت ماضيها وانتقلت إلى مستقبلها. ذهبت إلى زوجها الذي كان ينتظرها بالخارج. ابتسم لها ورحب بوالدها وأخبره أنه سعيد بوجوده معهم. قال لها أنه فخور لكونك زوجتي. أخبرها أنه يحبها أكثر من أي شيء في هذا العالم. ابتسمت له وشكرته لأنه زوجها. أخبرته أنه أفضل شيء حدث لها. أخبرته أنه كان سبب سعادتها ونجاحها. أخبرته أنها تحبه أكثر من أي شيء في هذا العالم. ركبوا الطائرة وطاروا بعيدا. طاروا بعيدا عن الظلام ونحو النور. طاروا بعيدا عن الحزن ونحو السعادة. طاروا بعيدا عن الكراهية ونحو الحب. طاروا مع والدها الذي كان نعمة لها. طاروا مع ابنته التي كانت فخره. طاروا مع زوجته التي كانت حياته. كما ترى في الحياة وفي حياتك، المرأة هبة من الله يمكنها أن تجلب الفرح والأمل لعائلتها، ويجب أن تحظى باحترام ومحبة عائلتها ومجتمعها، ولا ينبغي الحكم عليها من خلال جنسها، ولكن من خلال شخصيتها وأفعالها. يمكنها تحقيق أي شيء بلطفها وشجاعتها. المرأة نعمة وليست عبئا. أدرك كم يمكن للمرأة أن تفعل لعائلتها، وكم يمكن للعائلة أن تفعل للمرأة. أدرك قيمة المرأة في هذا العالم.